ايوه لقيت لقيت. ما يحتاج، لا ايلاينر احسه بيضبط. شوف والله بيجي حلو، انتظروا اعطوه فرصة. بسوي الايلاينر حقي السينيات، شوف حقي حق الايلاينر كذا، والله حلو. انتظروا انتظروا، ما تتسرع على الحكم، يجي حلو. يا الله يا ربي يا ربي يا ربي تحفظنا من الورعان، يا ربي يا ربي قلل ورعانك، يا ربي يا ربي قلل ورعان الزمن هذا، يا ربي يا ربي يا ربي. تلاقي واحد يا كبر سكسوكته ورع. شوف okay هذا خرب بس راح اضبطه، ما عليكم. شفتوا ضبط. هلا ورع خلص، هو ورع كذا، انخلق ورع، ما راح يكبروا في حياتهم، عندهم تخلف عقلي، تأخر في النمو، طفشانين، ريحتهم صنة. شو نسوي؟ شو نسوي؟ شو نسوي؟ يجلس كذا طفشان، شو اسوي؟ تعال اخرب على امها هذا الميك اب. ورع والله جميل، بس انتو نفسيات كتير over. شو over؟ افور راسك والله حلو. انتظري انتظري، ما تحكمي ما تحكمي. يا الله شو هذا؟ انتظري. رموش يا جماعة، والله رموش هذا اللي قدرت عليه، يعني شو اسوي اكثر من كذا؟ ما اقدر. ها جا راح احمد، ها وجا هذا الورع الثاني، ها عيال احمد هذا. راح احمد وترك ورعانه. حلو يا ورع. شوفوا اقدر اوريكم حتى ال gloss. Cute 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 cute. اذا ما عجبك انت نفسك. دقيقة اسوي تاني powder. عشان شو؟ عشان سلامتكم، عشان بس اضوي يعني المكان، اضويه. ايوه okay. فدايتني فدايتني فدايتني. Okay هلا شو راح نساوي عمري فديتك انت وياها؟ دقيقة دقيقة، هون هناك، مو هذا اصلا، هذا ولا شو؟ يا الله ضعت، يا الله حياتي عذاب. Okay عشان شو هذا الرمش ما بده يضبط، فشو سوي كذا؟ خلص هو ما بده يضبط، فشو راح نسوي؟ انه كأنه ضبط. حلو okay. دقيقة دقيقة فديتكم، دقيقة احط العدسات. شو العدسات اللي راح احط؟ دقيقة. ما في، ما في عدسات. بدون اسكتي اسكتي. خلاص ما لقيتهم، يا الله تعبتوني تبعتوني تبعتوني تبعتوني، تابع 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 تابع. okay خلاص خلاص ما راح اسوي عدسات الزمة انت وياه. ايش حارميني منه؟ عارف انتو فانزات ولا امهات؟ دقيقة دقيقة. اسوي كده لمعة لمعة. جميلة جميلة، ناقصني بس العقل. لازم نرتب الله يسعدك البيت، عشان شو اخرتنا بنرجع للبيت مهما كانت الايام الجميلة. يا عمي فديتك يا فطم، مهما كانت الطلعة حلوة وكذا اخرتك ترجعي للبيت، تمام؟ فلازم انت ترجعي البيت شو تلاقيه مضبوط. okay شعري ما اعرف شو اسوي له، بس نشوف شو نلبس اول شيء. okay وبعدين شو؟ وبعدين سيداتي سيداتي سادتي راح نشوف شو راح نلبس حاليا. okay جاني الشوق ناداني، يلا إن ناداني جاني الشوق. okay sorry sorry sorry، انا اتهاوى في الحياة الحمد لله. خلاص ايه ايه انت وياه نسوي موسيقى عشان شو نختار الفستان او السروال او اي شيء. داري okay okay بسم الله. لازم اوقف رقص، لازم اوقف رقص. طبعا هذا ما راح البسه. الله ديري بالك ديري بالك. شغلي شغلي. okay cute. شو راح البس؟ فستاني؟ البس هذه؟ حلو اجيب هذه؟ okay اتفقنا. راح البس معاهم تحت هذا واحد من هذول اريح صح؟ انتظروا. no شنو؟ ايش هذه؟